الحمد لله الذي خلق الإنسان وحلاه بالنطق والبيان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تابعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ये बहन हुई है, इनका बेटा भाई है बड़े वाले। इससे इधर जो है ये भी भाई है, ये खानदान करके رئيس الجامعة الإسلامية محمود المدارس ونائب رئيس الرابطة المدارس الإسلامية بدار العلوم الدولة من هذه المنطقة، الذي قد أسس بجهوده المتواصلة والمساعي الجميلة جامعة الكبرى شهيرة بمحمود المدارس، تهدف إلى في ميدان العلم وإلى تطبيق العمل في ميدان التطبيق للمشغوفين بالتعاليم الإسلامية من هذه الأمة عامة ولأطفال المسلمين من هذه المنطقة الخاصة. अब कर ले फ्रेम ना बनना, अब कर लेना। أن عددا كبيرا من طلاب العلوم النبوية قد انتفعوا بها انتفاعا كاملا، ولا تزال تستمر هذه السلسلة منذ تأسيسها حتى الآن. فأنا أشكر جدي على أنه قد أسس شجرة علمية التي تفيد الأمة ما دام تصل باقية، وأنا الله أن يطيل ظلاله العاطفية على رؤوسنا وأن يلقي عليه الغياب والتهيئ. وبعد ذلك أنا أشكر شخصية عبقرية شيخا كبيرا في العصر الراهن الشيخ محمد مسعود القاسمي خادم الحديث في هذه الجامعة، الذي قد قام بإنجاز كبير لإصلاح هذه الأمة المسلمة إلى أقصى البلاد. وبعد ذلك أنا أشكر بحر العلم والعمل والصلاح والتقوى فضيلة الشيخ محمد عبيد الله القاسمي نائب رئيس هذه الجامعة. وبعد ذلك أنا أشكر رفيق سماع والدي والصديقين الطريقين على رب صميم ورفاق كريم فضيلة الشيخ محمد زاكر
المسؤول عن قسم الكمبيوتر شريح أمجد الغازي الذين طور هذه الجامعة وفق الأوضاع الراهنة تطويرا كبيرا، وكلاهما سواء في هذا. وخاصة أنا أشكر بعواطف جياشة أستاذي العطوف والقانون الأديب البارع صاحب الفضيلة الشيخ المفتي محمد رضوان الغازي القاسمي المربي الذي قد أنشأ بيئة الأدب العربي في هذه الجامعة وحط الطلاب على التكلم باللغة العربية وأثار عواطفهم عن شأن اللغة العربية. وبعد ذلك أنا أشكر ضيفنا المؤقت فضيلة الشيخ المفتي محمد ساجد القاسمي الذي قد قوم حفلتنا هذه بحضوره. وأخيرا أنا أشكر معتذرا جميع الأساتذة البارعين بهذه الجامعة والعلماء المهديين بهذه المنطقة والضيوف الحاضرين من أقصى البلاد على أنهم قد كرموا حفلتنا بحضورهم. ونستقبلكم جميعا بحرارة ونشرة، ونقدم إليكم طلعة الأزهار بأنكم طورتم حفلتنا بحضوركم، وقد أحاط بكم التنقلات والأشغال اليومية المهمة المتفرقة. يا أبناء الجامعة الكرام، إن هذه الليلة ليالي القدر والساعة ساعة العيد، لا يمكننا أن نعرف عما يعيش في أعماق القلوب من بالغ الفرح وكامل السرور والانتهاء المرفوع والغبطة والحضور على مجيئكم المشكور. أيها الأخوة الأفاضل، أنتم تشعرون وتحسون كاملا بأن العشق يتلألأ في جبالنا والفرح يرتسم على أفواهنا والسرور ينبعث من أفئدتنا. ولم لا نفرح ولم لا تدخل ملامح العشق على قلوبنا وقد أضلنا الليل الذي كنا ننتظر بكل أمنية بالغة وحنين كثير وشوق كبير. وذلك أن جمعيتنا الحبيبة النادي الأدبي قد عقدت احتفالا بالنهائي بكل شوق ورغبة وبكل أبهة ومسرة. ولا ريب أن هذه الفرصة الذهبية السعيدة الميمونة هي فرصة سارة لا يقدم فيها إليكم إلا ما يسر قلوبكم ويحيي أفئدتكم ويقر عقولكم ويشرح صدوركم من تلاوة القرآن الكريم والقصيدة المطربة بألحان مشكلة والخطب الداعية إلى سلامة الأفكار والمحادثة الشائقة الجذابة وما إلى ذلك. أيها السادة الأبناء، أنتم تعرفون جيدا أن الجيش دون قائد والجماعة دون مرائد على وشك الهلاك. ربما يكون هناك جيش قد غلق الطرق وأخطأ الغرب لكونه متجلدا عن سيادة أحد وقيادته، فهذا الشعور يحثنا على أن نتضامن ونتوحد تحت ظل قائد مسؤول يقينا الحظر والشر في ممارسة تنظيم أمورنا.
محمد رضوان أن يتقدم أن يحضر ويقدم حركة الرئاسة بين أيدينا. محمد رضوان.